السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد ونهار جديد وعشية جديدة كالعادة. بدون شك ختكم عرفتوها فين كدار. هنا كنقول لكم ما تنساوش ختكم بواحد like وتعليق واشتراك القناة و partage فضلا وليس امرا، جزاكم الله خيرا. هنا كنقول لكم اجيو معايا تشوفوني اليوم شنو كندير. باغا نسقي وكاين السيد كيداوي، اجيو معايا نزربو عليه محاتو كيعمر في البومبه ديال الدواء، نشوفوه اش غيدير وشنو الدواء اللي غيداوي به. اجيو معايا. هنا ما دركنيش الوقت، لقيت السيد هاز البومبه راه هو غادي بها صافي كيداوي. واجي نوريكم، راني سولتو قال لي شنو كيدير. اجيو معايا نوريكم الدواء اللي كيدير. ها هو، ها انتم كاين هاد كويفر هذا كيدير ثلاثة العواشق، هادي بالعاشق ها هي فين حاطه، مبغاش نقيسو بايدي هادي. وهنا عاوتاني كيدير عاشق بهذا، غنهزو فيصل ما حنا دابا ولا ربحه موته ولا عيشه. هذا تا هو كيدير معايا القا، كيدير معايا القا من هذا وثلاثة من هذا. وهاد الغلاقه هادي ديال هاد القرعة كيدير بها غلاقه، وكيدير غلاقه من هنا، يعني غلاقه من هنا وغلاقه من هاد. نقراه لكم شنو هو من هاد سيبيرو، شنو هو هذا؟ غلاقه من هذا وغلاقه من هذا، شفتوه، وعاشق من هاد ايكا 200 SP من هذا غلاقه، وغلاقه من هاد كويفر 50%، ها هي يعني 50%. وهذا كيدير منه عفوا ثلاثة المعالقات، هاد الغبرة هادي كيدير منها ثلاثة المعالقات، شفتوها؟ نعاود معاكم، غلاقه من هنا، معلقه من هنا، غلاقه من هنا، وغلاقه من هنا في البومبا. البومبا راهي غادي نصورها لكم اللي كيداوي بها، كيديرهم في السطال هنا راه باقي في الدواء كما لاحظتوا راه هو في الدواء، كيدير هنا وكيخلط كلشي في الماء، عاد كينصص البومبا بالماء وكيكبو في البومبا وكيزيد يعمر عليها الماء. ها هو فين كيداوي، راه شفتوه، يعني راه جالس كيداوي. غنمشي حتى لعندو لهنا، بقاو معايا وغنوريكم شنو كيدير. دابا راه واقف مع الغرسه وكيداوي. بارك الله ما شاء الله، راه ولا كيغبر زيتو. نتوما لاحظوا معايا، راه اجي ندور الدور من هنا، ربما ما يبغينيش نصور شي حاجة باش تشد لي وجهو من طبيعة الحال. وعاد تشوفوا من شنو كيدير هادشي. صافي هنا السيد راه كيداوي، راكم تشوفوا معايا ندير هذيك البومبا اللي في وكيداوي بها عادي. الا داويتي هاد الصفا مصطفى، بومبا في الصف. شوفوا هنايا هاد الصف واحد، هذا هاد الخط هذا راه ما عرفتش شحال فيه من غرسه، كيهز بومبا وحده. مصطفى ديك البومبا اللي في دارك شحال كتهز؟ شحال كتهز؟ 8 طرو. البومبا اللي في ظهرو داير فيها 16 يطرو، يعني 16 يطرو، 16 يطرو كيسوق بها هاد الغرسه كامل هذا، ما حد هو كيكبر وهو كيهز ليه في الدواء، يعني مازال غادي يزيد يكبر، غادي يزيد تقريبا يولي يهز كل صف، كيولي يهز جوج بومبات ديال الماء. راه لاحظوا معايا، شفتوا دابا راه بدا في هاد الصف الثاني هذا، عندو شحال من صف؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 صفوف، يعني 8 البومبات ديال الدواء. نمشيو نشوفوا علاش كيداوي فيه دابا حاليا. نجيو تشوفوا معايا، كاينه الدودة، كاينه الدودة. نشوف لقيت شي وحيد هنا غنوريها لكم. يعني في هاد الغرسه هو اكثريته في الدودة من التحت، من تحت كاينه الباسطه في الجناب ديالو وشاده فيه الدودة بزاف كاع، ماشي حتى شوية بزاف. هنا من التحت فيه الدودة موجود تبارك الله الخير. ما عرفتش اختي كيفاش كيجبدها مول الدار، كيكون جالس فات كيجيب الدورة كتبان ليه الدودة فيه، ما عرفتش كيفاش. الا لاحظتوا معايا راه كتجي الغرسه من الفوق وكتاكلها. ها نتوما شفتوها، كتجي الغرسه من هنا وكتبدا تاكل فيها. يعني هادي راه فيها الدودة هادي، لاحظوا معايا، شفتوها؟ هذه خاصها تداوى باش ما تبقاش. دابا هذاك الشيء اللي داير السيد راه هو فين كيداوي، شفتوه راه هو فين كيداوي. يعني عنده شحال قلت لكم، عنده 8 البومبات هنايا اللي كيداوي، 8 ديال البومبات. يعني كل صف فيه بومبه، البومبه كتهز وقيله عاد قال لي 30 لتر، والله ما عرفت شحال قال لي، ما عرفتش. المهم غنخلي لكم كلشي واش غادي نخليه لكم. لاحظوا معايا راه كيداوي، يعني غادي يداوي كامل باش الدودة ما تبقاش. راه كما قلت لكم الدودة هنا قهراتنا يا اختي، كاينه الفصه من هنا ما عرفناش فين نحيدوها. شو كاينه الفصه في جنبنا هنا، كتخرج فصه من تم كتجي الزيتون كتاكلو. ما عندنا ما غندير، يعني ضروري خاصو كل سيمانه كيداوى. هاد السيمانة دائما كل سيمانه كيداوى. يعني هاد السيمانة اللي فاتت داواه ربما وقيلا اما بداك 2 ولا 3 داواه. واليوم ملي جا ليه مول الدار لقاه فيه الدود بزاف، ويعيط ليه في التليفون قال ليه غادي تجي تداوي ليا، قال ليه مرحبا نجي نداوي لك. صافي وكيداوي ليه دابا، راه هو جالس كيداوي. شفنا ليه الدواء كامل كناخدو ب 4400 ريال، 220 درهم اللي داير هذاك الدواء. وغادي نخلي لكم في اول تعليق، غادي تدخلوا لي غادي تلقى الاسماء ديال الدواء باش كنداوي. شوفوا تبارك الله راه يلاه تحرت، وشوفوا ناض فيه عاوتاني الربيع. ها بالنسبة للزبير اخوتي اللي كتهضروا معايا على الزبير، زبريه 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 زبريه، انا ما كرهتش والله ما كرهت. راه يوميا كنعيطوا للسيد اللي غادي يجي باش غادي يزبروا لينا، كيقول لك باقا نوبتكم ما وصلاتش. يعني داكشي باللائحه، نوبتك انت ونوبتك، وقت ما وصلت نوبتك غنجي لعندك. هذاك الشيء علاش والله الا كنطلبوه باش كيجي غادي يزبر لينا. صافي المهم راه ملي غادي يجي يزبر، ربما راه غادي يجي يزبر ما عرفتش امتى بالضبط. غادي نخلي لكم فيديو ديالو كيفاش كيدير الزبير ومعاه مول الدار نيت بالضبط شنو كيدير الزبير وكيفاش غادي يدير كلشي داكشي بالتفاصيل غادي نخليوه ليكم. وهنا كالعادة غنقول لكم بسلامه عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. ما بغاش نطول لكم فيديو لحقاش اختكم شوية مريضه ما قديش نبقى جالسة كنسجل. هنا غنقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش خاصكم في واحد like وتعليق واشتراك القناة اللي مازال ما اشترك يشترك، و partage القناة فضلا وليس امرا. وهنا كنقول لكم السلام عليكم.